السلام عليكم ورحمة الله. كل سنة وانتم طيبين وبألف خير. هنعمل النهاردة البيتيفور ان شاء الله هيعجبكم. مقادير مظبوطة زي بيتيفور الحلواني كمان وأحسن. عندي هنا 600 جرام من الدقيق، 450 جرام من الزبدة، و200 جرام من السكر البودر يكون ناعم طبعا، اقل من نص معلقه بيكنج باودر، وهاخد فانيلا، وعندي 3 بيضات بيكون لارج يعني بيض متوسط، وهقول لكم ده بيكون نتيجته افضل. نزلت بالزبده وهنزل بالسكر. لو ما عندناش الميكسر بنستخدم مضرب يدوي ايدينا في طبق كده مفتوح، ولكن هو الضرب لازم يكون كويس جدا. بنضربه لغاية ما يبقى الخليط كريمي ويفتح، هيبقى هتشوفوا ازاي هش معانا. المهم النتيجة انه لازم يتضرب كويس جدا عشان يديني نتيجة حلوة. هحطه يتضرب. طبعا الزبدة باردة، لكن طلعتها قبل بشوية صغيرين من التلاجة علشان ما تبقاش جامدة على المكسر ويبقى صعب الخفق فيها، يعني بتكون متوسطة البرودة. هسيب الخليط، وطبعا كل شوية بقلب علشان اخد اللي في الجناب. زي ما هتشوفوا ازاي الخليط لونه هيفتح طبعا مع كتر الضرب، وكمان بيبقى هش جدا وكريمي زي الكريمة بالظبط. استمر في الضرب لغاية ما نوصل للدرجة اللي احنا عايزينها، مش هفصل عليها غير لما هتشوفوا ازاي هيبقى شكلها هش وخفيف. ودي اكتر حاجة بتنجح البيتيفور، حتى لو ما حطيناش بيكنج باودر، طبعا حاطه نسبة صغيرة جدا بتفرق، بيكون احسن من اللي من غير البيكنج باودر. نسبة صغيرة بتفرق في البيتيفورا. وكمان كله بيبقى هو طبعا مش كتير، فمش هتأثر ولا هتفرش ولا اي حاجة. بقلب برضو الخليط، لازم اخد كل اللي في الجناب علشان ما سيبش حاجة يكون الجناب فيها سكر ما اتضربش كويس. ونستمر في الخفق لغاية ما الخليط يبقى هش معانا وناعم جدا. اللي عايز يستخدم مارجرين، المارجرين بتبقى برضو جميلة جدا، هو بس فرق في الطعم. عايزين تعملوا ميكس من الاتنين بتنعم جدا البيتيفور. انا بحب الزبدة الطبيعي، لكنها في قوام البتفورة بتبقى ناعمة جدا. وعلى فكرة الحلوانية الحاجات الناعمة، وخصوصا في اوروبا وامريكا والبلاد دي، بتكون فيها نسبة مارجرين بتخليها لي عالية وناعمة جدا. البيض خدته من التلاجة قبلها، بنزل بربع معلقة كده من الفانيلا، وباخد واحدة واحدة. البيض لازم نطلعه من التلاجة علشان الخليط ما يقطعش، وننزل بواحدة واحدة علشان يمتزج كويس وتفضل الكريمة متماسكة. وانزل بالتانية، كل ما واحدة تمتزج احط اللي بعدها، وهكذا. البيض المتوسط بيكون حلو جدا. البيض الكبير الاكسترا لارج ده بيبقى بياضه كتير، وده بينشف البوتيفور. فاللي هو الميديم ده كويس، بيكون وسط سواء في البلاد العربية او الناس اللي بره البلاد. البيض بيكون المتوسط نتيجته احسن، وعن تجارب البياض الكتير بينشف البوتيفور. وقلبت كده الدقيق مع نص معلقة البيكنج باودر، وهبتدي انزل بالدقيق برضو على دفعات. هو طبعا هياخد المقدار كله. المقدار ده مظبوط جدا، وزي ما هتشوفوا قوام العجينة. هنزل بس علشان ما يكلكعش كده شوية، يعني تقريبا اقل من نص الدقيق ويبتدي يتداخل. هكمل بقى الباقي واحدة واحدة كده علشان العجينة تبقى سلسة معانا. ما بنضربش كتير ومش هنعجن زي ما انتوا شايفين. ما بنعجنش كتير عشان ما نشطش الجلوتين والعجينة تشد وتدي نتيجة مش حلوة. هنزل باقي الدقيق. هياخد طبعا الدقيق كله المقدار ده، الزبدة على قد مقدار الدقيق ده بالظبط. هنزل الباقي زي ما انتم شايفين، ده خلاص باقي الدقيق كله. وهسيبه بقى تقليب كده بالراحة، يدوب العجينة كده تتشكل، وهفصل عليها. ما بنعجنش ولا ان احنا نقعد نلف فيها كتير وكده علشان ما تعملش عرق معانا. وانا بشتغل الفرن فتحاه علشان يدوب نخلص ونشكل على طول، علشان العجينة تبقى سلسة معانا. لو قعدت شوية بتبتدي تنشف.
طبعا الناس اللي عايزة تعملها في مكنة اعملوا نفس المقادير، لكن هتسيبوها تبرد في التلاجة، هتشد بعد شوية. كل ما تقعد هتلاقوها شربت السوائل. طبعا هي طرية وهو ده القوام علشان تتشكل معايا. الكيس اهو جاهز مجهزاه، هشتغل على طول. والفرن مشغلاه على 350 فهرنهايت، اللي هو بيكون حوالي 175 180، ما يزيدش عن كده بالسلس. وهبتدي اشتغل على طول. هو ده القوام، ولينة كده لان طبعا الزبدة فيها سوائل. هبتدي اشتغل اهو على طول وردات بقى اي شكل احنا عايزينه. هنعمل تاني شكل تاني، وببتدي اشكلها وعلى الفرن على طول، ما بستناش. بنشكلها بقى. ممكن لو مش عندنا الكيس، اللي عايز يشتغل بالمكنة زي ما قلنا بيسيب العجينة في التلاجة شوية لغاية ما تتماسك ونشتغل، علشان طبعا هتلزق بالشكل ده مش زي ما بنشتغل بالكيس. لو عندنا قمع، مفيش حتى اكياس، نشتغل بالقمع، بيكون كبير شوية. القمع القديم بيكون طبعا اكبر من التيب دي، ونشتغل بايدينا مفيش اي مشكلة. اي حاجة عندنا بنشتغل بيها واشكلها. طبعا المقدار ده مقدار كبير ما شاء الله، بيعمل كمية حلوة. انا عملت ال 600 جرام علشان على قد باكت الزبدة بالظبط، علشان نسهل على الناس اللي يعني اللي عندها الزبدة بالباوند او كده هنا او في اوروبا، بيشتغلوا على طول. بيبقى الباكت بيجي مظبوط على ال 600 جرام. هحط لكم المقادير في صندوق الوصف بالكوباية بالظبط، علشان برضو الناس اللي ما عندهاش ميزان. الميزان بيريح جدا وسهل، اسهل كتير. على فكرة الكوبايات بتدي احيانا عيار مش مظبوط. الكوباية يعني بنقول ممسوحة، لكنها احيانا بتاخد برضو اكتر من المقدار اللي احنا بنستخدمه. على قد الميزان بيكون اكيوريت اكتر، يعني بيكون مظبوط وبيديني جرامات بالظبط. هشكلها كلها. طبعا متاخدش وقت خالص، يعني انا كنت شغاله بالراحه شويه علشان الناس اللي هي تشوف. طبعا بتشكلي على زي ما يعني الاسهل عليكي، وردات اي حاجه اي شكل، مع التجربه بتبقى سهله جدا. الفرن شغال وعلى الرف الاوسط. طبعا ما بنحطهاش لتحت، بيبقى الرف الاوسط فما فوق. بتتحمر ولا بنشغل شوايه ولا اي حاجه. 20 دقيقه بيستوي فوق زي تحت، وبيبقى جميل جدا. هخلص المقدار، والفرن طبعا جاهز على طول. هدخل على الفرن كده جاهز خلاص. ندخله الفرن بقى. زي ما انتم شايفين المقدار كله ما شاء الله عامل كمية حلوة. على الفرن بقى هنسويه، وبعد كده نرجع للتشكيل. دخلته الفرن، وهنا بعد 20 دقيقة هسيبه بقى يبرد، ونبتدي نشتغل في التشكيل. نشوف بقى حسب الحاجات اللي احنا عايزينها، اي نوع مربى، عايزين نحط مكسرات، نشتغل بشوكولاتة، بس اي حاجة عندنا. هبتدي اخد هنا عندي جوز هند، بحبها طبعا. دي ابسط حاجة ممكن نعملها، لكن جميلة جدا. الناس اللي بتحب جوز الهند بنلزق كده باي نوع مربى، بس طبعا بلاش التين، الحاجات اللي فيها السيدز وكده. عندي هنا مش عايزة اعمل فراولة، كل واحد حسب اللي بيحبه. وبنحط كل اتنين مع بعض طبعا يكونوا قد بعض، وبنلزقهم وندبها كده في المربى. وبعدين نحط بقى عايزين مكسرات، جوز هند، اللي بيحب سوداني، فرماسيل، اي حاجة احنا عايزينها او حسب الحاجات المتاحة بنشكله. وبنزلها في المربى واطلعها بقى على جوز الهند او على المكسرات، فرماسيل، اي حاجة. مفيش اسهل منه. خلصته على طول وابتديت تشكيل اول ما برد. وهنا شوية من الشوكولاتة، يعني المقدار ده برضو عمل لي كمية حلوة، تقريبا التلت من كمية البيتفور. حطيتها في الميكروويف لغاية ما بتسيح على 40 ثانية او في حمام مية، ومعلقة كده من الزيت رحت مقلباها، بتدي لمعة جميلة. طبعا لو متوفر شمع حلواني بيكون اجمل وبينشف بسرعة جدا، لكن الحاجات دي يعني مش متاحة للناس، فبنشتغل بالحاجات الموجودة في البيت. الحلواني بيستخدم شمع. الشمع حلو قوي، بيدي تماسك فظيع، يعني يدوب تطلع من الشوكولاتة تنشف على طول.
وهكمل بقى باقي المقدار بالشوكولاتة، بندبها كده وبعدين نطلعها عادي جدا. وبنحط بقى، المفروض يعني تحطوا على ورق زبدة لو حاجة مش بتلزق، وبنسيبه يبرد. وبعد كده بقى بنحطه في العلب ونشيله ان شاء الله يبقى جاهز للعيد. كل سنة وانتم طيبين ودايما بخير يا رب. وهكمل كل المقدار. عايزين طبعا تشكلوه، هو بيبقى حلو جدا لما يعني بياخد المربى وبيقعد لتاني يوم، بيبقى طعمه حلو قوي. عايزين تعملوا الخطوة دي قبل العيد على طول او قبل التقديم. كل المقدار بشتغل فيه بقى. هتشوفوا دلوقتي عندي فرماسيل لحاجات ملونة، فرماسيل شوكولات، اي حاجة متاحة عندنا بنوظفها وبنعمل بيها، ما بنقفش على حاجة. سوداني، اي حاجة. ودي الشوكولاتة البيضة سيحتها برضو بنفس الطريقة، بنحطها على حمام مية، سهلة جدا. وطبعا المقدار هنا شوية من الفرماسيل. اي حاجة يعني عندنا بنستخدمها، بنحط على النار وعلى قد الكمية اللي احنا هنشتغل فيها. بنحط شوية صغيرين علشان ما نسيحش ونرجع الباقي نشيله، وهكذا نحط شوية بشوية وعلى قد اللي احنا بنشتغل فيه. وخلاص انا الكمية دي خلصتها مع المقدار. شوية من الفستق، شوية من السوداني، شوية من الفرماسيل، وكده خلاص خلصت المقدار. هسيبها تنشف. كل سنة وانتم طيبين. اتمنى الوصفة تعجبكم، ولو عجبكم المحتوى ياريت اشتراك وشير، وما تنسونيش في اللايك. اشكركم. كل سنة وانتم بألف خير. باي باي.